عالم العربيات في اللي عنده الاداء وفي اللي عنده الهيبه وفي اللي عنده كلاسيكيات الزمن الجميل، بس لما عربيه واحده تجمع لك كل ده وتضربهم في الخلاط وتشوفها في مرايه عربيتك وانت سايق، فانت لازم تقف لها. كلامنا عن الدوج تشالنجر. التشالنجر كانت من العربيات اللي رجعت روح الماسل كار للقرن ال21 في ادائها، في التصميم اللي حصل فيها، في كل حاجه تقريبا. ولد سنه 1970 كجزء من الحرب الامريكيه بين الماسل كار اللي كانت دايره في الوقت ده، ومرت بنفس المراحل اي ماسل كار كانت موجوده في الوقت ده. في اواخر السبعينات اوائل الثمانينات، مع ارتفاع اسعار البنزين وقوانين الانبعاثات والتامين العالي اللي كان ساعتها موجود على اي عربيات كبيره، الناس بدات تتجه كتير جدا بين العربيات الكبيره. بدات التشالنجر تختفي واحده واحده من السوق. بدا اداء العربيات الامريكيه يقل في الوقت ده بشكل ملحوظ، والطلب عليها كمان بدا يقل، لدرجه ان بتوع دوج بداوا يسحبوها من السوق واحده واحده بالظبط سنه 1974، وعوضوها بحاجه اسمها الجيل الثاني والثالث، بس ما كانتش بنفس اداء وروح الماسل كار، وده خلى الطلب عليها تقريبا شبه معدوم. في اواخر الثمانينات تقريبا بدات تخف تدريجا من السوق، وبقى الطلب عليها تقريبا يكاد يكون شبه متعادل، واختفت دوج تشالنجر ساعتها بالظبط سنة 1984. ما بقاش في دوج. رجعت بالظبط الدوج تشالنجر سنه 2008 لسببين رئيسيين. اول واحد فيهم هو حنين الناس الماسل كار ساعتها في الوقت ده، خصوصا بعد ما فورد ماستنج نزلوا العربيه بتاعتهم سنه 2005 وعملت نجاح قوي جدا في الوقت ده. السبب الثاني وهي دوج حاولت تصلح كل عيوب الوقود اللي كانت حاصله قبل كده والانبعاثات والبيئه والكلام ده كله، ونزلت رسميا سنه 2013 بالدوج تشالنجر اللي قدامنا. كان ساعتها شكل الماسل كار بيتكلم عن نفسه، كانت بتمتاز ان هو تحس ان هو واحد جاب فانوسين وحط شبكه في القدام وقال لك بس دي كده ماسل كار. كانت بتيجي بفانوس خلفي ستاندر جدا، كلمه دوج مكتوبه في النص، الجنبين بينوروا، بتيجي بخطين طوال جدا على جنب العربيه. الخطين دول بس كل فكرتهم ان هم كانوا بيوحوا بقد ايه العربيه عريضه، قد ايه هي قويه، قد ايه ان هو ممكن وانت شايفها في مرايتك تحس العربيه ضخمه جدا جايه في المرايه، لازم تعمل لها احترام. من جوه كان التصميم بتاعها بسيط جدا بس عملي، خامات مقبوله، مقاعد واسعه ومريحه الى حد ما حتى في الخلف مقارنه بالماستنج والكامارو، العدادات الكبيره، شاشه المعلومات البسيطه اللي كانت بتديلك احساس بالكلاسيكيه. الكلام ده كله كان بيختلف في الاس ار تي، كان فيها مقاعد رياضيه اكتر مع خياطه مميزه للاس ار تي. التشالنجر كان ليها ساعتها في المحرك بتاعها اكتر من خيار، كانت بتيجي بثلاث اختيارات. اول واحد فيهم كان الفي 6 اللي بيطلع 3.6 لتر بيديني حوالي 305 حصان، او شكل موتور تاني وكان الفي 8 الهيمي ال 5.7 لتر اللي كان بيديني 375 حصان. وكان عندي ساعتها الموتور اللي من النوع الثالث هو كان الفي 8 ال 6.4 لتر اللي كان بيطلع حوالي 470 حصان وبيقرب من عزم دوران 630 نيوتن. التشالنجر كانت بتنزل اغلبها كلها بدفع خلفي من ورا، وكانت بتيجي لو بموتور مانوال كانت بتيجي بست سرعات، ولو اوتوماتيك كان بيجي بخمس سرعات. كانت بتيجي بنظام تعليق اسمه الدبل ويش بون. النظام التعليق ده كان مريح في اغلب الطرق المستقيمه اللي ما فيهوش منحنيات ولا لفات كتير. كانت بتتميز بقوتها المعروفه بيها، تصميمها الكلاسيكي اللي المقصوره الداخليه بتاعتها من الداخل كانت افضل في حيث الراحه بالاغلب المنافسين. من ضمن العيوب اللي موجوده في الدوج تشالنجر وهو وزنها اللي كان تقيل جدا، بيتراوح تقريبا من 1700 لحد 1800 كيلو، وحاجه كمان وهو استهلاكها للبنزين اللي كان مختلف عن موديلات كتيره جدا، وفي نفس الوقت انظمه الامان. الدوج تشالنجر اللي معانا دي النهارده هي موديل 2013، هيبان بعض البهدله الخارجيه او الداخليه، طبعا ده بحكم ان هي عربيه قديمه جدا، الموديل بتاعها قديم جدا. الحاجه الثانيه والاهم هو صوت الدوج تشالنجر، وده اللي انا مستنيه من اول الفيديو بصراحه. صوتها حكايه. التشالنجر من العربيات اللي قادره تخطف قلبك، خصوصا لو انت بتحب القوه والهيبه، وهتفضل من اساسيات وركائز الماسل كار اللي موجوده عبر التاريخ ايا كان الموديل اللي نزلت بيه. لو عجبك فيديو التشالنجر اعمل لي فولو. انا عمر، سلام.